بعدنا نتواصل وياكم اعزائي المشاهدين بحلقتنا اليوم، هذا ال part الاخير طبعا. ويانا احد المواطنين، تعالوا ويانا خلينا نشوفه. السلام عليكم قلبي. عندنا احد المواطنين يمكن يكون نايم. السلام عليكم، شلون قلبي؟ حبيبي، سلام. شلون صحتك؟ الحمد لله. ابن المنطقة ان شاء الله؟ اكيد، احنا جدد، صار لنا 20 سنه. ما شاء الله، 20 سنة جدد، يعني تعرف الناس كلها. اكيد. اكيد. حبيبي، حابين نسالك، احنا عندنا برنامج يطلع على القناة الفضائية المفضلة مالتكم، حابين نسالك قبل بس خليك، حابين نسالك عن الامان الموجود هنا. امان full، الامان كلش زين يعني. راسه بالاراس يضرب الطلقه. صح، اكيد. زين، حبيب قلبي، شنو امنيتك يتحقق بهذا البلد وتحبه؟ والله ان شاء الله الامان وهذه شو ماكو شيء. أول ماكو شيء. ماكو شيء، هاي اعراس بيناتهم بالهاونات. أعراس هاونات؟ اي، بيناتهم هاي. الاخير. بالاعراس اخر شيء هاونات وهاي. واضح المنطقة امان والوضع ايش حاب تختم ويانا بسرعه، بس بسرعه. والله اكيد.